السلام عليكم. لو انت بتدور على الاستجمام فالفيديو ده ليك. لو انت لسه من الاخر متجوز وانت ومراتك بس فبرضه المكان ده ليك. لو انتوا شله صحاب ومن الاخر بتوع مزاج كده وبتحبوا تروقوا على دماغكم فبرضه الفيديو ده ليك. الفيديو لكل الناس من الاخر يعني. فلو اول مره تخش القناه اعمل لايك واشترك في القناه، لان النهارده هقول لك على افضل مكانين في نويبع تقعد فيهم لو انت عايز تروح نويبع. المكانين اللي انا هقول لكم عليهم دولت انا قعدت فيهم بنفسي، وبصراحه المكانين للاسف الشديد في مكان حلو قوي قوي وفي مكان للاسف حلو بس مش حلو. انت عارف المثل اللي بيقول لك الحلو ما بيكملش؟ هو ده اللي بيتطبق على المكان الاول اللي انا هقوله لك دلوقتي. خليني اوديك للمكان الاول وترجع لي تاني بسرعه عشان اكلمك على ايه العيوب والمميزات في المكان ده. النهارده انا في نويبع. من اجمل واهدى الاماكن اللي ممكن تشوفها في حياتك. الحياه هنا عباره كلها عن كامبات، وضمن الكامبات المميزه جدا هنا في بسين. تصحى الصبح تنزل بسين، فدي حاجه كويسه جدا. وكمان النظام هنا شويه نظام كله كامبينج، كله زي التخييمات وحاجات زي كده، فجامد جدا جدا بامانه. وكمان الفيو حلو قوي، والاعداد بقى بالليل وحاجات زي كده. فانت لو عايز تروق دماغك وعايز تيجي مثلا تقعد يومين ثلاثه تفصل شويه من الشغل وحاجات زي كده. المكان الاول دون شفت اللي خد على قفاه، هو ده اللي حصل معايا انا وواحد صديق ليا، وللاسف الشديد انا القفا لسه معلم على قفايا لحد النهارده. فيا ريت تسمع الفيديو للاخر عشان فعلا هقول لك على حاجه ما يضحكش عليك زي ما اتضحك علينا قبلها بشويه. فانا رحت للمكان اللي هقوله لك بعد المكان دوت. خليني اقول لك انا ازاي اصلا رحت للمكان دوت، رغم ان انا مش انا اللي اخترته. انا كنت قاعد في البيت مكتئب كالعاده، مكتئب في البيت وقاعد لا بيا ولا عليا. يجي لي اتصال من واحد صاحبي يقول لي ايه رايك يا مهدي نروح نويبع؟ انا طبعا رحت نويبع قبل كده، فنويبع عجبتني قوي لانها للناس اللي عايزه تفصل، للناس اللي من الاخر اللي عندها ستريس من الشغل ومن الحياه. فانت بتروح هناك 3-4 ايام بتفصل بترجع فريش. فقلت له قشطه انا معاك. للاسف الشديد المكان ده فيه عيبين وحشين قوي، للاسف الشديد مش هيخليني ارشح لك المكان ده. اول حاجه احنا اتخدعنا خدعه انا عمري في حياتي ما اتخدعتها ابدا، وهو ان طبعا صاحبي كان حاجز المكان من على booking.com. وطبعا رحنا المكان وراني الصور حلوه قوي، المكان على الحقيقه حلو قوي. رحنا طبعا للمكان عشان خاطر هنشوف المكان اللي هننام فيه طبعا. فاحنا كنا واخدين خوشه، فاللي مش عارف يعني ايه خوشه، فالخوشه ديت اللي انت شايفها قدامك دي هو كان حاجز الخوشه اللي هي الدبل ديت اللي فيها سريرين. الخوشه ضيقه جدا، السريرين لازقين في بعض قوي، الفرق اللي بينهم بتاع 20 سم ولا 30 سم، فكانت ضيقه جدا. تاني حاجه بقى وان السراير ما كانتش نظيفه. تالت حاجه كانت سيئه جدا جدا واتخدعنا قوي. والمكان كمان كان فيه مروحه صغيره جدا، والمروحه كمان مش حلوه، تحس انها مستهلكه قوي. فحسينا ان احنا اتخدعنا خدعه مش طبيعيه. فللاسف الشديد الناس اللي هناك اسلوبها مش حلو خالص. المكان حلو قوي، المكان في حمام سباحه، المكان فعلا لو عايز تستجم فهتروح المكان بس العيبين دولت لو اتصلحوا، اللي هو موضوع الكذب، لان الناس هناك حرفيا كذبوا علينا كذبه كبيره جدا. وعلى فكره واحنا هناك كان في مهندس هناك راجل كبير بينزل مثلا في كامبات وكده، بيقول لي من 95 من سنه 95 كان بينزل في كامبات زي كده. حصل معاه نفس اللي حصل معانا واتخدع جدا وراح على مكان غير اللي شافه في الصور وعمل مشكله كبيره جدا واتصل بوزاره السياحه وكان قلب الدنيا هناك حرفيا. المهم احنا اضطرينا ان احنا نقعد لان احنا كنا حجزنا ودفعنا فلوس للايام اللي احنا قاعدينها دي. احنا كنا قاعدين 4 ايام، قعدنا يومين والحمد لله قدرنا ناخد فلوس اليومين التانيين ورحنا مكان تاني. وللاسف الشديد والله ما عارف اسم المكان لان فعلا كانت تجربه سيئه جدا بالنسبه لي. فلو حد شاف الفيديو يا ريت يكتب لي في الكومنتات اسم المكان لاني والله نسيته. والمكان ده على فكره كان غالي، ما كانش رخيص، كان اليوم بحوالي 800 جنيه للفردين بالفطار بس. وده كان سعره يعتبر غالي جدا لاني قعدت في مكان افضل منه طبعا كخوشه وكده وكان ارخص من كده. فخليني بسرعه انط على المكان التاني عشان ما اطولش عليكم، وروح اتفرج على الفيديو ده اخر وتعالى لي.
المكان التاني ده اسمه سندس كامب، ده من افضل الاماكن اللي قعدت فيها وكنت مرتاح جدا. الناس اللي هناك لذيذه قوي، عارف الناس العشريه هي الناس اللي هناك كده، الناس اللي هناك بتعمل اي حاجه عشان تخليك مبسوط ومرتاح في المكان. الاكل هناك نظيف جدا، المكان فعلا حلو قوي، بيتنظف يوم بيومه. عايز اقول لكم ان فعلا اي حاجه انت عايزها في المكان ده بتلاقيها. المكان فعلا مريح جدا، الناس بتريحك. وكمان لو عايز تطلع رحله اسمها رحله الوشواشي، جابوا لنا عربيه مخصوص وطلعنا بيها الرحله دي، وكانت من افضل الرحلات اللي انت ممكن تجربها هناك، اللي هي رحله الوشواشي دي. رحله جميله جدا اسمه وادي الوشواشي، كانت رحله حلوه قوي. فالمكان التاني ده بصراحه برشحه لكم بقوه جدا، اللي اسمه سندس كامب. المكان عجبني جدا جدا واتبسطت جدا عندهم والله. قعدت هناك حوالي 4 أو 5 ايام، فبصراحه كنت مبسوط جدا جدا هناك وارتحت جدا. فانت لو عايز تروح بقى نويبع فاسمع الكلمتين دول. في بقى عيوب اصلا في نويبع كلها، فيا ريت تسمع الكلمتين دولت عشان ما تقعش فيهم. اول حاجه، انت لو معاك اطفال فممنوع انك تروح نويبع، لانها فعلا فعلا مش للاطفال، هتظلم اطفالك لو انت رحت نويبع، لان مفيش اي العاب ولا اي حاجه. هو المكان ده للاستجمام بس. لو انت بقى عريس وعروسه لسه جداد كده ممكن تروح نويبع. لو انتوا شله صحاب وعايزين تروحوا تفسوا دماغكم شويه فهتبقى حلوه جدا. لو انت واحد لوحدك وعايز تفصل عن العالم كله برضه هتروح نويبع. خليني برضه اقول لك على الحاجه برضه لو انت مش عارف، فنويبع دي اصلا في شمال سيناء، فعشان توصل اصلا للكامب اللي انا بقول لك عليه ده فهتمر بحوالي 13 14 كمين كده. فلازم يكون عندك صبر طويل جدا، ولازم تكون حاجز الكامب قبلها، ولازم تكون بقى صبور، لازم تصبر عشان توصل نويبع دي، لان بصراحه بعيده جدا، بتاخد لها بتاع 8 9 ساعات من القاهره. هي قريبه من شرم ودهب، فهي بين الاثنين او قريبه من الاثنين، لان انا لما كنت هناك رحت دهب وبعد كده نويبع وبعد كده شرم. المهم لفيت لفه كده. الكامب الاول يا ريت الناس اللي هناك ما تزعلش، والله العظيم انا بقول كل حاجه من جوايا وربنا يحاسبني على الكلام اللي انا بقوله. واتمنى انكم تطوروا من نفسكم. اول ما تطوروا من نفسكم ابعتوا لي وانا هاجي جري قسما بالله اعمل لكم احلى ريفيو للمكان، لان المكان عجبني والله. يعني المكان حلو بس انا مش برشحه لحد بسبب السببين اللي انا قلت لكم عليهم دول. اول حاجه الخدعه اللي انتوا عملتوها، تاني حاجه اسلوب الناس اللي عندكم لانه ما كانش اسلوب حلو خالص. فلو عجبك الفيديو اعمل لايك واشترك في القناه، وشكرا لكم جدا. سلام.